مساء الخير عليكم يا ناس الخير. جوسبر كاع راكم لاباس ومهنيين في دياركم. اليوم جيتكم بواحد الوصفه ما شاء الله. توتفاصون حتى نمونطي ونطلع وكلش باش نحكي لكم هاد ليستوار. هنا راح نديرو امبال جينواز. لا جينواز تاعنا مهبوله، هي فيها 7 حبات بيض. نديرو الاصفر ها هو، نحطو الاصفر وحده والابيض درتو في البيتخا. لازم لنا لو بيتخا درت كاريطه ايا سي با غاف. فوالا واحد ندني لو بيتخا مزعزع بزاف باش نوريكم الابيض. والابيض راهو في لو بيتخا. هذا الابيض واش نديرلو؟ نديرلو رشه تاع الملح. هذا مكان رشيشه ملح نرشوها هكا، رشيشه ملح. وفي الاصفر قلنا فيها الاصفر فيها رشيشه ملح، فيها ليكستري فيها 210 غرام تاع لا فارين، وفيها 210 غرام تاع السكر. يعني سهله، جينواز سهله بزاف بزاف. هنا نبداو في نطلع البلون، نطلعو وحده باش من بعد نوريكم كيفاش نديرو. نطلعو نعاود لكم. هنا كما راكم تشوفوا عندي 210 غرام تاع السكر. نبدا نحطو غير بشويه بشويه. دوك نوريكم كيفاش نحطو غير شويه. نحطوها شويه ونحبس، نزيدو شويه ونحبس هكا ونعاود لكم. هنا حبست باش نوريكم. درت كاع السكر درتو تدريجيا، هاوليك درتو تدريجيا. ديري غير بشويه باش تطلع لك هكذا. حبيتها هكذا يطلع لك البلون. بون هنايا كرمينا السكر. واش نديرو؟ بسم الله نعاودو نخليه. على بالكم بلي لا جينواز بلا بيتخا ما راحش تطلع لكم، امبوسيبل. هنا واش رايحين نديرو؟ هنا دوكاتيك رايحين نديرو هاوليك نديرو البيض تدريجيا هكذا 3. نعاود نهبط انا باش ما نديرلكمش لو بروي. هنا راهو يطلع. هنا نزيد درت كاع البيض. هنا ندير ليكستري فاني، ندير لكم ليكستري فاني سنطلع هكذا باش تقدروا تشوفوني. فوالا صبروا نحكم ليكستري فاني ونكب هكذا. شوفوا هو يمشي. فوالا ليكستري فاني نخليه مليح يضرب باش من بعد نديرو لا فارين نديروها اونصومبل. نزيدو نعاود لكم القوام تاع لا جينواز هكذا. شوفوا القوام تاعها كيفاش تجي. شوفوا هذا هو القوام اللي انا استحقيته. قلنا درنا 7 حبات بيض. 7 حبات بيض الابيض درنا مع قرصه ملح، طلعناه مليح. ومن بعد رمينا السكر اللي هو 210 غرام تاع لو سكر. ترميه غير بشويه تدريجيا كيما وريت لكم، شويه بشويه. فوالا ومن بعد ذلك ديروا الاصفر تاع الابيض البيض. وانا نقول الاصفر تاع الاصفر 7 حبات هذوك ديروهم ثاني تدريجيا كي يطلع لكم البلون. ديروا ليكستري فاني والاخر. هنا دوكا راح نديروا الفارينه كيفاش نديروها تدريجيا. هنا نحبسوا البيتخا اسمو نديروها بهذا هكذا. بسم الله نديروها وندخلوا لا فارين 210 قلت لكم 210 غرام دو فارين. نطلعوا ونهبطوا بهذا باش ما تهبطلناش هكذا. هنا نزيد هنا وتزيد لا فارين
نضيفها، نزيد لافاني بسم الله ونخلط. نورمالمون دخلت لافاني ونشوف مكان وانا هنا. دوك نوريكم واش ندير. هنا نحكم لو بلاطو تاعي، اي بلاطو تكون عندكم نديرو فيه واحد اخر، مي عندنا هاديه حنديرو فيه هذا جديد اون بلوس شريتو حيدتي كي هنا نرميه بشويه بسم الله. هنا لو فور تاعي راهو انا شاعل الفور تاعي شعلته ديجا 180 دوغري على بالكم بلي الفور كيفاش يكون. نجيب السباتول ونهبط السباتول نهبط باش نسكم هذا. بسم الله نهبطو هذا غير هكا شوفوا كيفاش يهبط. هنا كما قلت لكم نديرو هكا نخطو باش تجي على القوام. نهبط هذا نهبط هذا وندخلها الفوق ونعاود نقلب لكم. هنا راح ندير معكم اون كريم. لا كريم هذه واش فيها 400 مليلتر تاع حليب، وفيها 60 غرام تاع مايزينا، وفيها 70 جيس تاع السكر، وفيها حبه بيض، وفيها كي نكملوها كاع ونطيبوها فوق النار فيها مغرف تاع مارغرين ولا زبده ولا كيما تحبوا نتوما. انايا هنايا هاوليك 400 وكانت عندي هنايا شويه في الحليب ندير غير شويه. شوفوا هكا شويه نحكم هنايا حبيبه بيض ندير بارد في بارد. خلي بالكم بلي لي كريم توجور يجو. هنا ندير 60 غرام تاع النشا. هاي ليك راهي ديجا 60 غرام تاع النشا. بسم الله نهبطها بسم الله 60 غرام. وهنا
نديرو قلت لكم 70 تاع السكر، 70 تاع السكر. ها ديرو بارد في بارد، كلشي بارد في بارد. هنا نشرح بغيت نهبطها باسكو فيها قعدت لي. هنا نخلط، ندير لي تطحيباني ما درتوش. نحلو دابوق هنا. الحمد لله انا ما تنساوش بلي عندي ان سيرو باش نشمخ لاجينواز تاعي. عندي ان سيرو، السيرو هذاك واش فيه كاس تاع السكر مع كاس ونص تاع الماء. في هذوك تخليهم بيان يغليو، كي يغليو يجيوك سيرو تحكمي ان غوناديل ولا سيرو اللي عندك كيما هكا. باغ اكزومبل نوريكم ان سيرو هكذا، باغ اكزومبل هذا ان سيرو هكا، هذا تاع باش. عندك تاع باش، عندك تاع واسمهم قولي لي عليه، تاع التوت، عندك تاع رمان، عندك ديري غير باش يعطيك لا كولور. هذا مثلا كي طفي كاع يديك الفورمو تاعك ديري ان كوير باش غير يعطيك لا كولور. ولا كيما انايا، انا كان عندي على بها ما قدرتش ندير لكم شربات او ميم طون الفيديو دي بزاف طويل. انا تاعي عندي تاع لا فريز، كانوا عندي لا فريز باش نحطهم ثاني في لاجينواز، مالا زوج حبيبات فيهم كرازيتهم باش عطاتني لو سيرو تاعي، عطاني لا كولور. هذه هي. هنا ميلونج كلش باش هذيك الحبه بيض كلشي نزيدو هذيك ال 400. قلت لكم ديروا 400 مليلتر تاع الحليب هكذا. فوالا هذه هي اللي حبيت ناكدها عليكم. نحطها فوق النار ونعاود لكم. فوالا كي طفيها ديري لها لو بور، كي طفيها ارمي لها لو بور. ها شتي ممكن تشوفوا ارمي لها تمثل لو بور باش تعاود شد روحها هكذا، باش نحطها في البيسي ونحطها في الفريجيدير. هكذا لا كريم لا كريم باتيسيري تاعي راح نديرها. سيت اون كريم دبلومات راح نديرها لكم، بصح لازم لها حوايج واحد اخرين يزيدوا يخصوها باش نكملوا كيفاش نديروا لا كريم دبلومات. هذه عيطولها راح ندير اون كريم دبلومات. هذه هي هنا هكذا تتحل وحدها. شوفوا هذا نحكموا باسكو على بالكم ديروا مليح في بالكم تعاود تولي نعاودوا نديروها في الباتور. صافي هنا نهبطوا كلش هكذا. شوفوا كيفاش تجي القوام تاعها، تجي ما شاء الله. واحد غير يتبع برك المقادير عطيتهم لكم مضبوطين. لي روسيت راني نعطيهم لكم صافي تاع دي زاني، ما سي با دوجوردي، سي با دوجوردي راني نخدم في هاد لي طارت. فهمتوا؟ تبعوا ايتاب باغ ايتاب. كلش عندكم في الدار، السكر عندكم، البيض عندكم، كلش بارد في بارد. ان كريم تجيكم ما شاء الله. نزيد نكمل كي تبرد هذه نوريكم كيفاش نزيد نكملوا لها. مازالت باش تولي دبلومات. هنا نحلها هكا. فوالا ندير لها اوب اوب بسم الله. درنا لها لو بور. نجيبو ورق، توجور تكون عندنا ورق طاري هكذا. توجور يكون عندنا هكا ورق طاري هكا كيما حبيت حاجتني. فوالا
هنا دوقاتيك وين نحطوها دون الفريغو. هنا نحطوها دون الفريغو باش تبرد مليح باش نكملو لا سويت تاع هاد لا كريم. هنا راح ندير الشونتيي هذه واش فيها. لا شونتيي فيها كاس تاع حليب بارد مع كاس تاع لا شونتيي. هنا نحل لا شونتيي باش نوريكم باش نديرو. فوالا بسم الله. ندير كاس ونص ان فيغ دمي تاع لا شونتيي مع كاس تاع حليب باسكو لا شونتيي نسحقها. فوالا بسم الله. راح نقلب معليش. هذاك هو بسم الله. وهنا نطلع لا شونتيي تاعي بسم الله. وهنا في هذه لاطاغ تاعي هاي لا شونتيي. هاوليك لو سيرو تاعي تاع فريز اللي قلت لكم. لا فريز ها هي لا فريز ذوبتها شويه في هذا السيرو باش كي تاكلوها في لاباط في لاطاغ تلقاوها طوندغ ماشي يابسه. هايليك. ووجدت هنايا قطعت هاوليك قطعت هنايا لو مورسو تاعي ديجا راهو هنايا. نطلع لا شونتيي ونعاود لكم هنا باش نوريكم لا كريم تاعي اللي درتها. قلت لكم تبرد. هاي اللي بردت مليح. هنا نعاود نحطها هنايا بسم الله. نرميها هنا فوالا. بردت مليح شوفوا. بسم الله. نحكم هذا باش نخدم هذه بيان. دوك نوريكم كيفاش تجي لا كريم دبلومات. هذه هي لا كريم دبلومات. نهبط هذا نديرها شويه. كون على هنايا كي درت لا كريم اللي قلت لكم تبرد درت لها شويه جوج مغارف تاع لا كريم شونتيي. حبيتها هكايا باش تجي قلت لكم ان كريم تاع دبلومات. هذه هي باش تجيكم بنينه ما تقهمكمش. فوالا. ومن بعد نتوما تحبوا ديروها هكا ديروها. تحبوا تخلوها لا كريم خلوها ان كريم. ولا لا شونتيي خليت شويه باسكو نسحقوه في الديكور. هاكا على بالكم بلي نزيد ندير به الديكور. هكا باش نوجد انا هنايا بسم الله. هكذا نكون وجدنا كلش. تشوفوا كيفاش تجي والو باسكو نسحقو اون بيزوان دو لي كريم هادو. ولا كريم شونتيي لي نقصتها هاي في الفريجيدير تبرد باش نزيد نشبعها من الفوق باسكو نسحقها. باش نبدا نطلع المونطاج. هنا نقول لكم بلي ما يكونش عندكم لي فريز يكونوا عندكم لي فروي. انا درتها لحبيبتي اللي تختار لي فروي. كوتي واحد درتو باناناس وواحد درتو بالبنان وواحد درتو لها بلي فريز. جاتها ما شاء الله لا قالت لي ما شاء الله. كون انا نمشي على حساب لولوت ما تاكليش هادوما على بها راح نديرها غير بالفريز. هي نورمالمون تجي كاع لي فروي. هنا كيما راكم تشوفوا نجيب ديجا هذا. درت لكم هذا ديجا فوالا
بس باش تشوفوا باسكو مانيش نشوفها تشوفوا جيسبر كو راكو بيان تشوفوا لي. فوالا هنا نحكموا لو سيرو تاعي. السيرو تاعنا نحاولك الكاطو تاعي بدي قسمته وانا نحكم السيرو باسكو ما عندناش وقت. لو كان ما ساهل هكذا حكمي السيرو شمخي لو كاطو تاعك هذاك لو بسكوت تاعك شمخيه. سمحوا لي راني معطله شويه. فوالا هاو شمخ بيان سي بيان. قلت لكم ديروا لا فريز اللي حبيتوه ديروه. تحكموا لي فريز تاعكم هنايا ترموا هكا شويه لي فريز قسموهم انا على 3 هكايا. تحكموا ديروا لهم لي فريز هكذا. قلت لكم عندكم لي فخوي ديروا بارتي اناناس كوتي واحد اناناس وكوتي من فوق زيدوا ديروها كيفاش يقولوا قلت لكم ديروها لي فريز وكوتي واحد اخر ديروها. فوالا هنا طبقه نو يا خاليه جو سوي بيت غلطت سمحوا لي معليش. قلت لكم راني مقلقه راحه ديال الحال ماشي مقلقه راحه ديال الحال. تحكموا هنايا شوفوا هكذا تحكموا غير بالعقل هكذا. ندور هنا مثلا تقموه يكون داخل. تحاولوا تربطوا الكيس تاعكم تعاودوا تجيبوا الدوزيام. فوالا بسم الله. سمحوا لي غلطت سمحوا لي. تحكموا لو دوزيام نزيدوا تشمخوا هكا بسم الله. الكاطو تاعكم باش يجي توجور مشمخ لازم لكم تشمخوه باش كي تاكلوه مشمخ بيان بالطبع. الله تحكموا الدوزيام بسم الله. ديروا هكذا دويره ديروا هكذا. هادوما لي ساشي يعاونونا بلا ما تزكميه. صبري ندير هنا نعمر هكا كريم. نعاود نحكم لي فريز تاعي نعاود نزيد نرمي لهم هكا لي فريز. قلت لكم لي فريز تاعي شمختهم في السيرو باش جاوني هكذايا باسكو باش تقدري تاكليهم تبني كما نقولوا حنا تبني لي فريز. هذيك هنا تحكمي لو كاتريام. فوالا تحكمي هكايا. فوالا تحكمي ديريكت ديري له هذيك لا كريم ديري لها لا كريم بسم الله. انا جبت هذا المدور باش ما يغبنيش. هوب باش ما يغبنيش.
نمسح هنايا نمسح بهذاك، ما نمسحش، نمسح غير هنا. هنا نروح نجيب باش نطلع هذا. شوفوا يطلع هو حصل، شوفي هذا شويه ونطلعو. بسم الله. شوفوا كيشد بلاصتو. هنا نحكم هنايا اللي قعدت لي، شوفوا اللي قعدت لي نديرها غير بالعقل من فوقها. نشوف كيفاش نديرها. نجيب لا شونتيي، نزيد نديرها بلا شونتيي غير بالعقل. تبقى الاولى بهذا اللي قعدت لكم، والدوزيام ديروها بلا شونتيي اللي قعدت لي. دوك نوري لكم كيفاش راني ندير بها شويه برك. هاهي ندير هكذا برك باسكو دوك تشد لي. ونزيد نجيب لا شونتيي باش نزيد نديرها من تحت بلا شونتيي. دوك تشوفوا بسم الله. فوالا راني ندور، راكم تشوفوا فيا راني غير ندور. باش نقيها كاع يديك باش نجيب لا شونتيي. بسم الله. دوك نجيب لا شونتيي. هاد ما نديروش من فوق لا شونتيي، نديرو غير من تحت. نحكمو هكا، نحكمو لا شونتيي ونقعد انا نجيب بزاف لا شونتيي بالفوق. نعاود نزيد ندير لهم هكا. شوفوا لكم حاجه، ما رانيش بروفيسيونيل في هاد، مي نسلك حوالي ونجيبها جوست. ها نديرها حتى نوصل ان شاء الله باذن الله. وتشوفوا لا تحت تاعي كيفاش تخرج لكم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والبنه اكدوا لي على البنه هي الصح. ما هذا الديكور هذايا سي فري كاين واحد يخرج فيه وكاين واحد ما يخرج فيه. انا باسكو عندي ان ديكور واحد اخر اللي دوك نمسح هذايا. فوالا هذا الزايد كاع نمسحو سي بون. هنا دوك نجيب لكم كيفاش راح نديرو. هنا نحكم فيلي لوز ايفيلي. هنا نحكم اللوز ايفيلي وندير هكذا من فوقه. فوالا هاوليك اللي راه حابه نقول لكم يعني مام ديكوريوها. انا ما قدرتش نفدها استنى ونفدها هكا. ماما بسم الله بسم الله. نفدها هكا باش ندير لكم اللوز ايفيلي هكا. لوز ايفيلي هكا تعاود تهبط وتعاود هكا باسكو امبوسيبل نوريكم
كيفاش راني ندير. هسه دوك نوريكم. فوالا هكذا راكم تشوفوا كيفاش راني ندير لوز ايفيلي هكذا. امام تو راني نلصق فيها هنا، نلصق فيها هنا، نلصق فيها في الكوتي هكذا. فوالا حطيتها. فوالا جبتها تاع اللوز هكذا يفيلين من فوق. فوالا نغطيه، وين ما يكونش مغطي نغطيها باذن الله. نعاود نردها لكم هنا باش شديت لي كوتي. انا لا شفتوها شديت لي كوتي باش قدرت ندير لي كوتي. ومن بعد تحكموا بيدكم هكذا، هكذا تحكموا بيدكم تعاودوا تدخلوا هذاك اللوز ايفيلي باش يدخل كاع يديك في لاطاخت. هذيك سهله ولكن شويه فيها تعب، سي فغي فيها شقه شويه، مي معليش النتيجه كي تكون شابه هذاك هو الصح. هذاك واش راني نحوسوا النتيجه. هنايا نزيدو نغطوه، خلوها في الفريجيدير. انا هنايا شوفوها راح نحطها لكم هنا، راح نحط واش تكون فيها كاع اللوز ايفيلي كاع نحطوه هنا. نروح نقطع لي فخوي ونعاود لكم باذن الله. هنايا باش نديكوريها قلت لكم راح نديكوريها بليغيم في فخوي. ايوا هذه صح مسطوله. لي فخوي هكايا. تليفوني شطح، سمحوا لي سمحوا لي راه غير شطح التليفون. راح ندير ان بارتي هكايا. واش عندكم ماشي شرط يكون واش عندكم. انا عندي هكذا، حبيت ندير هكذا سوريز. ها هو انا ما حبيتش نكثر البنات. هكذا سوريز هكذا شوفوا. هاي ليك لا طاخت، هاي ليك نخليها تبرد ونعاود لكم. هنا كما راكم تشوفوا ها هي لا طاخت تاعي كيفاش خرجت. كنت مزروبه سمحوا لي. هاي ليك هذه لا طاخت. نورمالمون اليوم لانيفرسير تاع لولو تاعي، وكم حنا درنا ان كوموند في لا طاخت وهما غلطونا، البولونجي غلطنا، عمبتلو لندي بروشين. وحنا ما على باليش كي رحت للبولونجي كان عندي بتي سوسي او نيفو دو ما بياس ديدونتيتي تبحرت لي. كي رحت قالت لي نو بور لندي بروشين. قلت لها معليش جيت للدار باش نخدمت هديه ب77 كشفه المورال ما عنديش. هذه هي وكادوات كاين اللي جابوا لها لي كادو، بعثوا لها لي كادو تاعها. راهي فرحانه ميته بالفرحه. تسفاسو عندنا ان سورتي ان شاء الله. on va faire une belle sortie ان شاء الله فيها ماكله تو سا، ونوريو لا طاخت ان شاء الله اللي رايحين يخدموها لنا. انا واش درت لبنتي كيما عودتكم ندير لها غير لي كادوات تاع الذهب الخير، ما نحلهمش ماشي تاوعي، جي با الدروا مي هادو تاوعي انا نحلهم نوريهم لكم. نقول لكم بلي درت لها هدايا الغورميت. شوفوا شحال شباب، شوفوا شحال شباب لوغ بلو هدايا. انا كيما عودتكم ندير لها. وهنايا درت لها انشان تاني، هاي ليك تاني درت لها ان تري بال شان تاني لوغ بلون تاني. درت فيها اسمها، هاوليك الاسم تاعها نذكرها لكم. راهيش نصبري تحطي في البواطه يفسدو. صبري مشات شويه اطون. فوالا هاوليك لو نون دو ما في، هاوليك تاع الذهب تاني اون نور. فوالا درتها لها هي والغورميت باش تعود تلبسهم. هاي ليك
هذه هي. نقول لكم باللي لاكي وبارطاجيو قناتي قناه خير. نقول لكم اللي دعموا في قناتي كتر خير، يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. دعمتوا في قناتي، راني بديت نطلع، بارك الله فيكم، ربي يخليكم، جزاكم الله بخير. نقسم معكم ام مورسو مالغري راح نديروا لها لاخر، مي نقسم مع خياتي ام مورسو هكذا باش تشوفوا كيفاش جايه هاد لا تارت لداخل. فوالا ندير معكم ان مورسو. فوالا شوفوها كيفاش تجي، شوفوا كيفاش تجي هايله وخفيفه خفيفه خفيفه خفيفه. نقول لكم باللي لايكي وبارطاجيو، ابوني وبارطاجيو ولايكي قناتي قناه الخير. نتلاقاو في ساعه خيره. نقول لك لولوت جويز انيفرسير.